بكم من تاني. معكم سما مفسرة الأحلام، وفي الفيديو ده هنتكلم عن رمز بيظهر كتير في الأحلام، رمز فيه نور وسر ورسالة ربانية، وهي رؤية القمر في المنام. رؤية القمر تفسيره على حسب البنت العزباء أو المتزوجة أو على حسب حال الرائي. أنا هشرح لكم رؤية القمر في المنام. رؤية القمر في المنام مش مجرد شكل رومانسي في السماء، لا، ده في عالم الأحلام القمر بيكون بشارة، ممكن يكون بشارة أو رسالة ربانية أو رسالة روحانية أو حتى تحذير من شيء غامض. خليني أبدأ بالتفاصيل. القمر لو كامل في المنام، لو شفت القمر بدر مضيء وكبير، دي بتكون بشارة خير قوية جدا. معناها ان في نور داخل حياتك، ربما قرب من الله، او ربما علم، او ربما شخص ذو قيمة في حياتك زي الاب او الام او المعلم. حتى ممكن لو انت بنت عزباء او رجل اعزب، بتدل على شريك الحياة وبتدل على زوجة صالحة او زوج صالح. القمر لو شفتيه بيتغير او بيختفي، لو شفت القمر بيتحول او بيغيب ورا الغيوم، ده معناه ايه؟ معناه ان في شيء واضح في حياتك هيبدأ يختفي، او في شخص كان منور طريقك وهيبدأ يبعد عنك. اوقات كمان بيدل على حيرة، اوقات بيدل على احتياج الهداية الربانية والقرب الى الله. القمر لو شفتي القمر بينور لك طريقك، لو كنت ماشية في طريق مظلم وفجأة شفت القمر نور لك الطريق، دي معناها ايه؟ دي معناها رسالة واضحة جدا انك مش لوحدك، لا، ربنا بيهديكي وفي طريق هيتفتح ليكي. حتى لو اي شيء حواليكي مش واضح، هتبدأ تظهر لك امور كانت مختفية عنك. طب القمر بالنسبة للمرأة الحامل او المتزوجة، القمر بالنسبة للحامل بتدل على مولود ذكر، وهيكون طلته حلوة، هيكون وسيم، هيكون ذو صاحب علم. لو انت متزوجة مش منتظرة حمل، بيدل على استقرار نفسي، بيدل على حب او مودة او عودة علاقة بينك وبين شريك الحياة بعد فتور. وفي النهاية القمر مش مجرد رمز جميل، لا، دي رسالة نعمة من ربنا. اوقات القمر يقولك انا شايفك، اوقات يقول انا تبع النور، اوقات يحذرك بلطف. لو شفت القمر في حلمك قبل كده، اكتبيلي في التعليق ووصفهولي كان عامل ازاي، لونه، شكله، لما ظهوره كان فين، وان شاء الله هفسرهولك في الفيديو قريب. ما تنسوش تشتركوا في القناة وتفعلوا زر الجرس، واستنوني في الفيديو الجديد عن رمز تاني من رموز المنام. سلام مؤقت ونور دائم من عالم الأرواح.